فجر حمودة بن رام حمدان، عمري 14 سنة. رسبت بالصف السابع، كنت روح بطلت من المدرسة بدي أدور على شغل. قام الأساتذة بعثوا له لبابا إنه يرجع على المدرسة، وأنا بهاي المدرسة تعلمت العربي. كنت ضعيف القراءة والكتابة، تعلمت القراءة والكتابة بشكل جيد. وعندنا الرياضيات كان عليه صعب، الجمع والطرح وهيك، فتعلمتهم. في نهاية العام الدراسي قررت ببولندي طرح برنامج يسمى Catch Up. الهدف منه استهداف الطلاب المتأخرين دراسيا واللي عندهم صعوبات في القراءة والتعليم، العمليات الحسابية. طرحنا البرنامج من خلال منهاج قصير يستهدف مادة اللغة العربية والرياضيات، وكان في عندنا كمان أنشطة الدعم النفسي اللي خلت الطلاب تندمج مع بعضها، يصير عندها الخجل القليل نوعا ما، الخوف، العزلة. صاروا الطلاب منسجمين مع بعضهم البعض، يتساعدوا، يترافقوا. من خلال الدعم النفسي صار عندي أصدقاء، نطلع وندخل سوا ونروح نلعب طاولة مع بعض ونكتب سوا ونحل سوا. في نهاية هذا البرنامج لاحظت أنه ارتفاع مستوى الطلاب من الناحية القرائية، من الناحية الإملائية، من خلال العمليات الحسابية، وكل الفضل ل People in Need والبرنامج Catch Up. بتمنى بالمستقبل إنه أطلع أستاذ رياضيات مشهور ويحبوني الطلاب.